السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة للكود هذا الذي تكلمت عليه أول الايرور 21 بالنسبة CH21، فالمشكل فهو حدوث مشكل في الفازات التي تشتغل على الكمبروسر الانفنتر. يعني ممكن انه يكون نقص فازة او انه احتراق، او يعني المشكلة سأتتبع معكم بالضبط يعني ايش المشكلة. بعد مرات تكون يعني ممكن يكون اسلاك من هذه الاسلاك مدخل الباور فيه مشكل، انه الاسلاك ما هي موصلة او ما هي مثبتة او فيها تفحم على مستوى هذه، فانه يحدث هذا الايرور. في ثاني شيء بعد المرات لو تبعنا الاسلاك الى الكمبروسر، فلازم الكمبروسر نتأكد من هذه الطريقة عن طريق تحديد يعني الأقطاب. هل الكهرباء تدخل للكمبروسر الثلاثة فاز يعني بدون ناقصة يعني. وهذه الطريقة يعني ممكن اننا نشتغل بهذه القطعة تيست انفرتر، يعني من أجل معرفة هل هناك نقص في الفازات بالنسبة للكمبروسر. وهذه العملية تتم عندما يكون الكمبروسر يشتغل. نقوم بتثبيت الثلاثة اليو في دبليو على مستوى أقطاب الكمبروسر، ونقوم بتشغيل الكمبروسر. لو اشتغلت الثلاث لمبات هذه واعطتنا إشارة على أساس أن الكمبروسر وصلته 3 فاز، فهو ما هو المشكل؟ فالمشكل من الثلاثة فاز يعني الكرت تعمل بكفاءة جيدة، لكن لو انها اشتغلت كلها والكمبروسر ما اشتغل، فالمشكل من الكمبروسر. وهذا القطعة اشتغلت بها في فيديو قبل، ممكن مشاهدته على القناة واستفادة منه الطريقة كيف تتم عملية تيست الكمبروسر في كود CH29 للكمبروسر لما يكون محترق. يعني هذه المشكلة حتى هي تكون من مشاكل، أو حتى بعد المرات تأكسد على مستوى هذه البروش أو الترابط بين الكرت الثلاثة فاز، بين الكرت الإلكتروني والكمبروسر، أو أنه حتى بعد المرات وصول الماء أو بسبب الغسيل إلى الأقطاب للكمبروسر، مما يؤدي إلى تفحمها أو أنها تحدث عليها تأكسد، وبالتالي يصبح نقص فاز في الكمبروسر، مما يؤدي إلى ظهور هذا الكود. والخطأ الأخير الحدث الذي ممكن أنه يكون القطعة الموجودة بداخل الكرت، وهي الاي بي ام هي المسؤولة على إخراج الثلاثة فاز. يعني احتمال أنها البوردة هذه يكون فيها مشكل، أو أن القطعة لازم تتغير. فهذا هم الحلول التي أنها ممكن تكون في هذا الكود. أنا شرحتها والمكيف متوقف، لأنه تقريبا على حساب موجود المكيف عندي في الصيانة، فأردت أن أشرحها بهذه الطريقة. وإن شاء الله لما تتوفر عندي المكيف يكون يشتغل سأقوم بشرحها عن طريق المكيف، لأن الفيديو أرسله أحد الأصدقاء فأردت أن أشرحه بهذه الطريقة. هذا كل شيء بالنسبة لحل هذا الكود ايرور CH21. هذا كل شيء. أرجو أن الفيديو إعجابكم، ولا تنسوا الاشتراك ليصلكم جدنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كنتم متابعي القناة أرجو الضغط على اشتراك ليصلكم كل جديد، والضغط على الجرس، ولايك لجميع الفيديوهات. وشكرا لكم جزيل الشكر.